ان شاء الله تسيوها وغادي ما تندموش عليها كما راكم تشوفوا. زدت رافقت معاها انايا. مساء الخير عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير كما العادة. معكم افكار واسرار امينه كالعادة تلمسان. مرحبا بكم. ان شاء الله غادي ندير معكم حريره تلمسان. هاي المقادير تاعنا، راه عندي غير هاد العنق تاع الدجاج كما راكم تشوفوا، ها هو نديره هنايا الكوكوطه تاعنا يتقلى. وراه عندي هنايا حبه بصله كما راكم تشوفوا هنايا. وراه عندي هنايا، انا نبغي الزروديه كثر في الحريره تاعي. راه عندي هنايا 3 حبات زروديه، وراه قزبر، 2 حبات طماطيش، عود قرفه، نديرو الملح، نديرو فلفل اسود تشوفوا، نديرو سكينجبير. انا كيما هكا ندير نسهل عليكم، ما بغيتش نحط لكم l'appareil photo على يدي قبلتها بيد وندير المقادير بيد. هنا درت لكم عندنا فلفل اسود، سكينجبير والملح، وعندنا زعفران. نقلاوها مليح ونبقاو نخلطو ونقعدو مع بعضنا كما راكم تشوفو هنايا. نخلطو لما تخلطوها نزيدو الماء. شوفوا هكا نزيدو الماء، ها هي نبلعو ليها، نخليو الخضرة تاعنا طيب لنا مليح. اللي بغى يدير الحمص يدير، انا مانيش باغي ندير الحمص. كيما هكا نخليوها تصفر. دوك كي طيبنا الخضرة تاعنا نوليو مع بعض. وهنا من بعد ما طحنت الخضرة تاعي، سمحوا لي l'appareil photo طفات لي، هذيك الخضرة كي طابت لي هي صفيتها كاع وطحنتها بال mixeur كما راكم تشوفوا. ها هي صفيتها بهذاك الماء وطحنتها بال mixeur وزدتها هنايا. ها هي زدتها مع هذه، خليوها تغلي. دروك نمشيو نديرو les épices تاعنا اللي نزيدوهم مع بعض ونوليو نضيفوهم هنايا. هنا بديت شوية bouillon تاع هذاك تاع الحريره تاعنا، كما كتشوفوا زدت عليه شوية ما بارد باش ودرت وحده جامبو باش الفرينة ما تتكورليش. وانا راني غادي ندير 2 مغارف تاع فرينه، 2 مغارف على حسب 2 مغارف تاع فرينه، نديرهم كيما هكا نخلطوهم مليح ونزيدوا الكروية ونضيفوهم مع. شوفوا هنا خلطنا هذيك الفرينة تاعنا، نديروا الكروية كما نعرفوا الحريره تبغي الكروية، الكروية هي اللي تطبعها. نزيدو لها غير شوية تاع سكينجبير هكا، ما نكثروش باش ما تجيناش عاد مرة ب les épices هكا. ندير مغرفه طماطم شابوطي ونخلطوها مليح هكا كما راكم تشوفوا، ونضيفوها مع بعض في الحريره كما راكم تشوفوا هنايا. ها هي نضيفو نزيد لها رقه تاع قزبر جديدة، نقلعو هذيك الباليه ونزيدو لها رقه تاع قزبر. ها هي كما راكم تشوفوا، كما راكم تشوفوا ها هي الحريره تاعنا تجي ما شاء الله عليها. نخليوها تطبخ مليح مليح، نخليوها تطبخ مليح ونعاودوا ليو ان شاء الله. ها هي ان شاء الله تسيوها وغادي ما تندموش عليها كما راكم تشوفوا. هنايا ها هو العشاء تاعي خفيف، ها هي مينوش، ها هو شتو مينوش دائما حاضر.